يا الغالي الله يعافيك، بس أدر قعدتك يعني احترمني من جيت وذا. أنا عندي استفسار. ليش تقلدني في المحتوى؟ ما عندك محتوى غيري؟ لا. في السناب في 600 مشهور، ما لقيت إلا أنا. 600 لا أكثر. أكثر بس ليش ما لقيت إلا أنا؟ غير سناباتك. الله يرفع قدرك. بالذات المشي حق الفلوس دي. بالله كيف؟ عمان. إيه بس مبهرة. بس يا أخي لا تقلدني يا أخي. يعني مو معقول، يعني أنا ما دريت والله. ما نزلت سنابات إلا أنا في المسجد أطالع كيف أدخل أطالع لفارس نفس سنابات. أنا بعدك. بعدي. إيه بس ما والله ما شفت سنابات. والله ما شفت ولا أدري وش. والله ما شفت. نزلت. لا تصير فرق العادة. طيب بشوف أي مشهور ثاني. طيب ليش أنا؟ في واحد اسمه إبراهيم بشير. هو صاحب مشهور. وش تحس؟ وش قصدك؟ ما أدري نسيت. أحس أنا بس يعني غير محتوى قاسم. أبشر غير بكرة. من دحين. من الحين. أحذف السنابات اللي قبل. انقلع بس. ليه؟